يو السلام عليكم، معكم رينبو رايدر في لو توتوريال كيفاش دوز فيتاس بلا امبرياج اي كيفاش تفرقع البواطه في فيتاس. الوغ قبل ما نبدا التوتوريال بغيت ندوي على واحد النقطه. كاينين دو جور دو موطار، لي موطار اللي كيقول لك الا دوزتي بلا امبرياج غتخرج على البواطه فيتاس، غتخرج على ترانسميسيون، وكاين اللي كيقول لك لا غاديرها ما يطرا والو لا ترانسميسيون، واخا تعلم واخا ما عرفت شنو دير باش دوز، باش دير كويك شيفت باخ. الوغ هاد لي دو موطار عندهم الحق وما عندهمش الحق في نفس الوقت. علاش؟ Bon alors qu'est-ce que c'est que ce truc là, Franck? C'est un shifter, Bader, ça. C'est ce qui va te permettre de pouvoir monter tes rapports sans couper les gaz. Ah, tu veux dire que j'ai plus besoin d'embrayage? Non mais aujourd'hui, t'as pas besoin d'embrayage. Hein. Si c'est bien fait et que tu sais le faire, tu peux passer ton rapport, tu coupes, tu montes ton rapport, t'as pas besoin de ton embrayage. Depuis quand? Ah, depuis toujours. Tu sais, j'étais pas au courant. Un embrayage, ça sert pour partir et pour s'arrêter. Pour pas que tu cales et que tu puisses démarrer normalement. Mais une fois que ta moto elle roule, l'embrayage ça sert plus à rien. حقاش هاد لا تكنيك الا درتيها مزيان ما غتخرج لا على بواطه فيتاس لا على والو، حقاش البواطه فيتاس ديال الموتور الي كونسو بور سا، الي كونسو بور غليسي، كدير الازاحه باش دوز الرابور، ماشي بحال ديال الطوموبيل، ماشي بحال ديال الكاميون، ماشي بحال ديال الرموك. الوغ هاد لا تكنيك ديال كلاتشليس شيفتين غنسميها كويك شيفت، واخا هي ماشي هي الكويك شيفت، هي تكنيك صعيبه. ليكزيكسيون ديالها سهله، اون تيوري سهله، ولكن الحاجه الوحيده اللي كتصعبها هي التايمين ديالها. هي التايمين ديالها. علاش؟ حقاش الا ما جبتيش التايمين مقاد باش دوز الفيتاس ما غدوش لك تو سامبلومون، و تقدر تخرج على البواطه فيتاس ماشي زعما بليساي الاول ولا الثاني ولا العاشر ولا 20 ولا 30، ولكن الا تعلمتي التكنيك خايب من الاول غتبقى تعطي واحد تقل زايد على لا ترانسميسيون ديالك، وغتخرج عليها مع الوقت مع مده طويله. هاد لا تكنيك ماشي تكنيك تصلح لي ديبيوتون، حقاش يلا كتكون بادي موتور، يلا كتكون مضارب مع التفراني، تشد لومبرياج، الدواز، ديجا التايمين ما كيكونش عندك تايمين بارفي باش دوز الفيتاس عاديه. عاد انت غتبغي دوز كويك شيفتين وتقدر تتعلم الكويك شيفتين من الاول خايب، مع الوقت غتضرب واحد 10000 كيلومتر بالموتور ديالك ولا 20 ولا شوف شحال، غتلقى راسك خرجتي على البواطه فيتاس ديالك. هاد الموتور هذا ضارب بيه دابا انا تقريبا شي 30000 كيلومتر دابا، ما عمرو ما طرا لي شي مشكل في البواطه فيتاس، علما انني كندير هاد لا تكنيك هادي مره، وهي ماشي تكنيك غديرها ديما، مره ملي تكون راشقه لك ولا تكون محتاجها. اي الازعاج طاح. الوغ دابا نوقفو واحد شويه ندويو على لا بارتي ميكانيك و تيوريك ديال الكويك شيفتين. الوغ كيف ما ولفتكم ديما كان شي توتو كندير لا بارتي ميكانيك تيوريك هي الاولى، عاد كندوز لا بارتي براتيك باش تعرف داكشي كيفاش كيفونكسيوني. الوغ نبداو بعدا بالفونكسيونمون ديال البواطه فيتاس ديال الموتور. غندير لكم شي تصوير هنا الفوق ولا هنا. الوغ البواطه فيتاس ديال الموتور ماشي بحال ديال الطوموبيل، البواطه فيتاس ديال الموتور ملي كدوز رابور كتجليسي باش دوز من رابور باش تفك اونغروناج ويتحط اونغروناج اخر ديال لي رابور. ما علينا ما ندخلش بزاف في لي ديتاي ديال البواطه فيتاس كيفاش كتخدم، حقاش فريمون موضوع كبير. كويك شيفتين كيفاش كيخدم وعلاش مره كيخدم ومره لا، الواحد اللي ما مولفش عليه. الوغ سيدي انت ملي كتكون غادي بالاكسيليراتور بعدا كيفاش بعدا لا تكنيك كيفاش هي ساهله، كتكون غادي
مكسيري. انا دابا مكسيري. ملي كتبغي دوز كتطلق لاكسيلاتور، تقدر تطلقو بحال هكا، تقدر تروليه بحال هكا، كتطلق لاكسيلاتور و كتطلع. ولكن هادشي كامل خصك ديرو في فراكسيون سكوند، ما تعطلش فيه بزاف، ماشي غادي وطلق وطلع بعدا ما يبغيش يطلع لك. الا بقيتي طالق بزاف غنشرح لكم علاش دابا. وعاد تعاود تكسيري، خصك مع هذا طلق كسيري. دابا دوز ها صافي باش الرابور كيدوز دغيا. تقدر ديرها حتى في الداون شيفت حتى باش تهبط الرابور. الوغ ملي انت كتكون في مثلا نقولوا في كاتريام، غادي بكاتريام، لي زونغروناج ديال البواطا فيتيس كيكونوا ملاقين بيناتهم، ديال الكاتريام رابور نقولوا. انت ملي كتكون مكسيري كتكون عليهم واحد اللود، كيكون عليهم واحد البريسيون، واحد لا شارج ديال لاكسيليراسيون. سكيف انت ملي كتبغي دوز ما كيدوش. علاش؟ قاش عليهم هذيك لا شارج، ما يقدروش يزلق من كاتريام لسانكيام. ديجا كتكون عندهم ديك لا شارج كيبقاو شادين بعضياتهم. و لو ميم تروك كيطرا حتى في الديسيليراسيون بسبب الفران موتور. كيكون الفران موتور اللي مكنتيش عارف الفران موتور راه داير فيديو عليه حتى تشوفه الا بغيتي. الفران موتور كيخليهم يشدوا بعضياتهم. هو فوقاش انت كتقدر تشيفتي في هذيك اللحظه ملي كدوز من لاكسيليراسيون للديسيليراسيون، من لاكسيليراسيون للفران موتور في واحد لابس دو طون ما كتكونش عليهم هذيك لا شارج ديال لاكسيليراسيون. انت ديك الساعه ملي كتطلق لاكسيليراتور كتخطف دغيا كدوز الفيتاس، كيدوز عادي مع بحال كتكون بعض المرات سموت على لا دوزتي كتكون بعض المرات سامبل على لا دوزتي بلومبرياج. تقدر ديرها حتى في الداون شيفت يعني باش تهبط، ولكن في الداون شيفت خاصك دير ريف ماتشين. في اللحظه فاش غتهبط خاصك تريف ماتشي. الريف ماتشي نتا راه داير عليه توتوريال، الا بغيتي تشوفوه ندير اللين فوق. خاصك تريف ماتشي يعني في اللحظه فاش غتهبط خاصك تريف ماتشي واحد شويه باش ما تحس بهذيك النخده. صافي اصلا ما عندك لاش تحتاج الداون شيفت في الكلاتشليس شيفتين، حقاش ما عندوش شي دي بوين بوزيتيف بزاف. يقدر ينفعك الا شي نهار مثلا لاحظ تهرس لك اللوفيي ديال لومبرياج ولا تقطع الكاب ديال لومبرياج، تقدر تستعملو باش تهبط لي رابور بلا ما تكالي. كانت هذه لا بارتي ميكانيك تيوريك ديال الكلاتشليس شيفتين. ندوزو دابا لا براتيك. الوغ بالنسبه للاوب شيفت انا دابا في دوزيام، من الاحسن ما ديرهاش من بروميير لدوزيام، حقاش الا بغيتي ما ديرهاش من الاول حقاش كاين البوان مور بيناتهم. تقدر ديرها الا بغيتي، راه الا كنتي كتعرف راه دوزها احترمني راه عندي الخضر كمان. تقدر ديرها من بروميير لدوزيام، ولكن بارفوا كتوحل في النوتر سي نورمال حقاش كاين بوان مور بيناتهم. الوغ انا دابا في بروميير، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام، سيزيام عادي. ندورو هنايا. الوغ دابا انا دابا في بروميير، دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام و سيزيام. فوالا كيف ما شفتو عاديه، ماشي شي حاجه صعيب غير التايمين ديالها صافي. انا دابا السيزيام انا داون شيفتي. داون شيفتي حتى البروميير دابا. الوغ عاوتاني انا دابا في دوزيام، تروازيام، كاتريام، سانكيام و سيزيام. موتور نايس. هبطنا على 66 في اللحظه فاش دزت على الرادار. داون شيفت عاوتاني. داون شيفت شويه خصها شويه لا تكنيك على الاوب شيفت باش تطلع سهله بزاف على باش تهبط.
الا كنتي مولف بزاف على الريف ماتشين ما غيجيكش مشكله، سمحي لي السطا سوري. الا كنتي مولف على الريف ماتشين غتجيك ساهله باش داون شيفتي بلا امبرياج. اما الا كنتي ما مولفش على الريف ماتشين غنساها حتى تعلم من الريف ماتشين عاد ديرها. اصلا ما عندك لاش تحتاج داون شيفت بزاف. ما لي بوين بوزيتيف بعدا ديال الاوب شيفت ديال الكويك شيفت ديال الكلاتشليس شيفتين دوز بلا امبرياج كاينين بزاف. الاولى فيهم انك الا بغيتي تسوق بحال هكا عادي فهمتي، يدك على فخدك وتتبان مستيني وانت كدوز لي فيتاس. كاينه الحاجه الثانيه عاوتاني هي الا تقطع لك كابل دومبرياج ولا تهرس لك اللوفي دومبرياج تصوفي راسك، تبريكولي دغيا وتصوفي راسك. وعاوتاني الا كنتي باغي دير شي اكسيليراسيون مع شي واحد مسابق نقولوا مسابق وبغيتي تختصر هذاك الوقت ديال جر لومبرياج، تلقص هذاك الاكسيليراتور طلع الرابور باش تكسيري، غدير مثلا في 1 سكوند الكويك شيفتين غيخليك ديرها في 1 فراكسيون سكوند. اما الداون شيفت ما عنده حتى شي ما يكونش بينيفيك بحال الاوب شيفت. ولا جاك الكويك شيفت ولا الكلوتشلس شيفتين صعيب في الاول باش تعلمو وانت ديجا مولف على الموتور ديالك وعارف زعما مدوز به الوقت بزاف، حاول رجلك تحط على لوفي ديال الرابور، دفع الرابور شويه واخا انت مكسيريها غتدفعها شويه غنغيزه فهمتي، واحد شويه بحال كتوجدو باش كتوجد الرابور باش يزلق باش يدوز دغيا، على ما تولف على التايمين ديال كيفين تلاقوا الدوز. ولا بغيتي تهني راسك كاع من هاد الصداع كامل شري كويك شيفتور ولا شيفتور كما كنقولوا، غيحيد لك هاد الصداع الراس كامل. كويك شيفتر هو واحد ديسبوزيتيف كيدار حدا اللوفيي ولا بلوتو حدا البيدال ديال لي رابور، كيتمونطا تماك وكيتمونطا مع لالوماج باش في اللحظه انت ملي غتقيسو غتبغي تطلع الرابور هو غيقطع لالوماج، يعني بحال غيقطع تقريبا لاكسيليراسيون، هو ما يقطعش لاكسيليراسيون، غيقطع في فراكسيون سكوند باش تخليك دوز انت الرابور ديالك. ولكن لو شيفتور ما كيخليكش تهبط برابور، يعني الداون شيفتي كاين واحد الجونغ اللي كيخليك الداون شيفتي عارف انا واحد سميتو ترانسلوجيك كويك شيفت. الوغ هذاك ترانسلوجيك ما فيش غير كويك شيفتر بوحدو، ماشي غير كيقطع غير ليماج صافي، فيه اوب شيفت بطبيعه الحال كويك شيفت كدغيا كيطلع لي رابور، وفيه او سي يو يعني واحد لورديناتور دو بور صغير، غندير لكم التصويره تاعو هنا ولا هنايا. هذاك سيدي كيريف ماتشي في بلاصتك، كيف انت ملي غتهبط مثلا الرابور بحال هكا غيريف ماتشي، هو غيريف ماتشي في بلاصتك، غيقاد الار بي ام في بلاصتك بحال غيكسيري في بلاصتك، وكيديليفري لك الداون شيفت ديالك والاوب شيفت بلا ما تصدع راسك مع لومبرياج. كالعاده الا كنتي عارف هاد لا تكنيك وكتستعملها ديما وعندك كويك شيفتر راك تصيدتي، ما كان عليك كاع تشوف هاد لا فيديو، قول لي في لي كومونتير الا نسيت شي حاجه ما دويتش عليها باش ندوي عليها من بعد سي سي بوسيبل. وإلا ما كنتيش شايف لا فيديو وهذه هي اول مره غتسمع بالكويك شيفت ولا الكلاتشلس شيفتين، ليف لايك سبسكرايب بارطاجيها مع صاحبك الا ما كانش عارفها حتى هو. وهذا ما كان عين بوريدر، بيس اوت برادر، جي وركي دغيا المعلم.